بسم الله الرحمن الرحيم. أول ما أبدأ به أقول لبعض الإعلاميين المصريين، وأنا أعنيهم شخصيا الإعلاميين المصريين لا أعمم، إني والله أشفق عليكم، والله أصبحتم أضحوكة تتناقلها الدنيا. أنتم دستم على إرثكم الثقافي والفني والأدبي ورميتم به إلى الحضيض، وهذا التسجيل ليس هجوما عليكم. أنتم مصدر الهجوم على مصر، أنتم من يهجم على مصر، أنتم من يشتم مصر. إعلام يخدش، إعلام لا يعرف الحياء. بالله عليك، قبل أن تحترمنا احترم الآباء والأمهات في مصر، احترم البيت المصري يا أخي، احترم العلماء المصريين، احترم الأزهر، احترم سمعة الشيوخ الشعراوي الكشي عبد الباسط والمنشاوي رحمهم الله. أنتم كإعلاميين بهذه الدرجة من الألفاظ السوقية عار على أنفسكم قبل الآخرين. بماذا تفسرون صمت من تهاجمون؟ السعودية، قطر والسودان، هل تظنون أن هؤلاء عجزوا عن الرد؟ أو أن صمتهم عجز؟ لا والله، لا أتحدث باسمهم، ولكن أقول والله هو الترفع عن الصغائر، إنه السمو، إنه الأدب القرآني الذي يأمرنا أن إذا خاطبنا الجاهل أن نقول سلاما، أو أن نقول سلاما، وأن نمر على شتائمكم وسخريتكم كراما. أمر آخر، كل هذا الصياح وكل هذه الجلبة التي تفتعلونها صباح مساء لا ولن تقوي حجتكم ولن تبلغ رسالتكم لدى المتلقي إلا على نحو مشوه. أقول نحو مشوه، ولكم أن تتعلموا أن تعبروا عن أقوى الحجج بألطف العبارات، فتكون احترمت نفسك والآخر ودعمت حجتك بشكل قوي. في نقاط أقول للإعلام المصري وإن كان لا يستحق مجرد التفاتة، أقول الآتي: السودان دولة مستقلة ذات سيادة رغما عن إعلامكم الذي لا أدنس لساني بوصفه من العبارات المستحقة. السودان ليس كما تتوهمون أنها دولة تابعة، أو كما يقول سفيهكم عكاشة وأمثاله أن ليس هناك دولة اسمها السودان. وأقسم بالله إن كان لدينا أمثال السفيه توفيق عكاشة ومن شاكله لربطناه، لأنه خطر على سمعة بلد وشعب، ليس بلادنا بل بلادكم أنتم. أو الآخر عمرو أديب الذي مرمط بسمعة بلده وشعبه عندما صار يستجدي لاعب كرة أن يقول إنه يحب مصر وكان الرد مهينا أن هز اللاعب رأسه بلا، وأردفها مثنى وثلاث بالإنجليزية أن لا، وانصرف تاركا عمركم يبتسم في بلاها. من هو ميسي حتى تستقبلون بكل تلك الفخامة؟ ليتك عرفت يا عمرو أن الحب لا يستجدى. زعلانين ليش انتم؟ يا أخي أنا حر أشتري الذي أرغبه، ثم أنت لا تعطيني بضاعتك هبة. أنا أشتري بحر مالي فقط إذا كانت بضاعتك طيبة غير خبيثة، لكنها وبشهادة أهلكم شهادة مدعمة بالصور والفيديو أن تلك المزروعات مروية بمياه الصرف الصحي، وجميعكم شاهد عملية تصنيع الكاتشب وما صاحبها من غياب للضمير والجشع والطمع، ولو على حساب صحة مواطنيك، ناهيك عمن تصدر له. اشترت زوجتي برتقالا، فلما سألتها بلد المنتج قالت لي مصر. ببساطة شرحت لها الأمر وأخذت جميع البرتقال ولم أطعمه حتى لبهائمنا، بل ألقيت بها في القمامة. زعلانين ليه من زيارة السيدة موسى؟ هي حرة تزور من تشاء، ونحن أحرار نفتح حدودنا لمن نشاء، أم نأخذ منكم إذنا لمن يزور ومن لا يزور؟ هذا منطق عاجز جدا أن تكون السخرية من الإحرامات السودانية التي هي أعرق وأقدم وأكثر من الإحرامات المصرية. السخرية لا تدلل إلا على صغر عقلية الساخر، ولكن رب ضارة نافعة.
عرف الناس أن هناك إهرامات سودانية، قاطعت الدول بضاعتكم واتجهت صوب السودان للاستثمار. إن تعيرنا أيها الإعلام المصري بسواد جلدتنا فهذا شيء خلقنا الله عليه. عيرنا بشيء اكتسبناه، عيرنا ببخل، عيرنا بسوء أخلاق، ولكن لا تعير بما خلق الله. أقول للإعلام المصري الفالت قبل أن تتوقع أن تعامل باحترام، اسأل نفسك هل أنت تستحقه؟ هل تستحق ذلك الاحترام؟ أنت من بدأت بتحقير ذاتك، فاحتمل نظرة الآخر لك قبل أن تصرخ في وجهنا، قبل أن تسلط علينا لسانك القذر. أصلح حال نفسك، رتب حال بيتك الداخلي أيها الإعلام المصري. ولو نظرت، أنا أتكلم ما زلت عن الإعلام المصري، ولو نظرت بعين العقل لما هاجمت لا قطر ولا السعودية ولا السودان. أنتم من في حاجة إلى هذه الدول أكثر مما هي في حاجة إليكم. هل تعرف كم عدد المصريين الذين يعملون بتلك الدول ولعشرات السنوات؟ مصدر رزق بعد أن ضاقت الأحوال بكم. ما الذي نصدره لكم من السودان؟ لحوم طازجة طيبة، وبالمقابل ماذا تصدرون؟ فشارا وكاتشب وفراولة كلها خبيثة. ارجع إلى التاريخ القريب أيها الإعلام المصري. كنا معكم في حربكم مع إسرائيل في خندق واحد. غرقت مدينة حلفا لأجل بناء السد العالي الذي ما أضاءت كهربته لمبة واحدة في السودان. 55% نصيبكم من مياه النيل مقابل 18% لنا بعدما تنازلنا عن حصتنا أو لكم. ورد الجميل منكم احتلال حلايب السودانية باعتراف الأمم المتحدة وببريطانيا وأمريكا، وأتحداكم إن كنتم قادرين على التحاكم الدولي. ولا زلنا نقول إن حلايب سودانية وسترجع. أخيرا أقول للشعب المصري، نخبكم العاقل منكم، لماذا الصمت؟ لماذا أنتم صامتون؟ هؤلاء يشوهون سمعتكم. المصريين الذين أعرفهم، سكنت معهم، عملت معهم، تعاملت معهم، نعم الإخوة، لم نرى منهم سوءا. ولكن أنتم أيها الإعلام الفاجر تنتقصون من حق المصري، وأنت هناك في الاستديو ببدلتك وبرباط عنقك. صورة ليست. أخيرا، بدل كل هذا الزعيق والصياح الفارغ، اضغطوا على حكومتكم من أجل حياة كريمة، من أجل أكل طيب، من أجل علاقة خارجية متزنة، من أجل تقنين الإعلام بما يحفظ لكم مكانتكم المتلاشية بين الشعوب. دعوا الآخر واشتغلوا بإصلاح أنفسكم وأحوالكم. بالله عليكم، متى تسلط الإعلاميون عليكم؟ فقط عندما نبح إعلامكم. وإن أردتموها علاقة طيبة بيننا فنحن لها، وإن أردتموها كما هي الآن تريقة واستهزاء وسخرية فببساطة أقول لكم أنتم لا تستحقوننا. وإن افترضنا أن الأمر بيننا وبينكم وصل إلى أسوأ مراحله فنقول لنا السودان ولكم مصر. نحن إذا تكلمنا لا نشتم، وإذا صمتنا ليس من عجز، وإن عدتم عدنا. والسلام.